السلام عليكم. هذه الحريره المغربية يلا نوجدوها كاملين. اول حاجة عندنا بصله مشلضه، عندنا هنايا الحمص، عندنا الفول والعدس مغسولين، عندنا هنايا المعدنوس والكرافس مغسولين ومقطعين كيف ما كتشوفوا معايا. من الاحسن دوزوهم في ال mixeur هكا كيعطيو واحد البنه يعني زوينة للحريره. هنايا عندنا واحد المطيشه محكوكه، عود ديال القرفه، العطريه، عندنا الزيت، معلقه د الملحة، معلقه د الخرقوم، سكينجبير، الابزار، شوية ديال اللحم مقطع. هنا كنشحروا كلشي واحد 5 دقائق، ماشي بزاف. من بعد كنضيفوا الماء كيف ما كتشوفوا معايا. والسر ديال هاد الحريره هو انني كناخذ البلبوله او الدشيشه وكنطحنها حتى كتولي لي على شكل ديال الطحين، وبها باش كندور الحريره، حيت صراحة كتجي حريره بنينه زوينة ولذيذه، وفوق من هذا الشيء كتجي صحية. كيف ما كتلاحظوا معايا كندور بها الحريره. كندير هنا معلقه ديال المطيشه، حبه ديال كنور حسب الذوق، وشوية ديال القزبر.